السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أعزائي التلاميذ أينما كنتم، كنتمنى إن شاء الله تكونوا بأفضل حال وفي صحة جيدة. Alors aujourd'hui, في هاد la vidéo غنشوفو يعني chapitre 6 les questions et leurs réponses. Votre attention على بركة الله. La première question. Que se passe-t-il au Msid à l'occasion d'Ashura؟ أشنو وقع يعني في Msid بمناسبة عاشوراء؟ Alors la réponse, comme vous voyez, à l'occasion d'Ashura, le maître collecte les dons والهبات. يعني بمناسبة العاشوراء يعني الفقيه اللي هو المتر جمع لي دون الهبات اللي جاوه بمناسبة عاشوراء. علاش اشنو غيدير بيهم؟ pour renouveler les nattes باش يجدد يعني الحصاير لي نات هما الحصاير et forme des équipes وغادي يكون مجموعات باش pour blanchir les murs باش يصبغوا الأحيط يصبغوهم باللون الأبيض et nettoyer le sol ويحكوا الأرض. دونك يعني هاد لي دون اللي جاو يعني فهو يعني الاستغلالية ديالو ها فين دارهم، شتا بهم الحصاير او بيبدلهم ودار ايكيبات باش يحاول يعني يصبغوا الحيوطة او يعني ينقيو الأرض. جو كروي سي كلير بور فو. دوزيام كاستيون. كيل رول، شوف معايا لان هنا عندنا لو هيرو دو ريسي هو سيدي محمد، حنا غنفوكاليزاو على سيدي محمد. Quel rôle joue le narrateur dans le nettoyage مسيد؟ شنو هو الدور اللي كيلعب بيان سور يعني سيدي محمد فاش في لو نيتواياج يعني نيتواياج مسيد ماشي نقيو يعني مسيد. لو ناراتور اي نومي شيف دي فروتور، هادي مهمة بزاف. شيف دي فروتور يعني هو يعني قائد الحكاكة، فروت يعني كيكون كيفخوت الحكاكة ديال الأرض. Et cette fonction le remplit de fierté. وهاد الوظيفة هادي أو هاد المهمة هادي فهي ملأته باش بلا فيغتي يعني بالفخر، يعني يحس بالفخر. جو كرويي يعني هذا هو المعنى. Troisième question. Pourquoi علاش le narrateur accompagne-t-il sa mère à la Caesarea؟ وهذا يعني جد مهم بزاف. Il accompagne sa mère à la Caesarea pour acheter des habits neufs pour la fête de l'Ashura باش يشتريو يعني حوايج جداد باش يحتفل بهم يعني بمناسبة عاشوراء. كنظن واقيلا كلير pour vous. Très bien. Quatrième question. Pourquoi le narrateur est-il réprimandé par sa mère avant la sortie pour la Caesarea؟ السؤال بيوصل لنا علاش الناراتور توبخ يعني pourquoi يعني réprimander c'est-à-dire punir le verbe punir réprimander punir علاش توبخ من طرف الام ديالو قبل ما يخرجوا القيصريه. شوف معايا. elle est punie elle est réprimandée par sa mère avant la sortie parce qu'il ne l'a pas entendu en train de l'appeler لانه ما سمعش ليها ملي كتعيط ليه. alors il exprimait sa joie sur la terrasse لانه يعني كان تيحتفل يعني بالفرحه ديالو فوق السطح. دونك فهو توبخ من طرف الام ديالو لاله الزبيده. علاش؟ لانه ما سمع ليهاش وفاش هي كتحاول تعيط ليه. جو كوي سي كلير بور فو. تري بيان. Cinquième question. Qui est la femme rencontrée après de Sidi Ahmed Tijani؟ En fait près يعني بقرب. يعني شنو هي او شكون هي هاد المرأة هادي اللي تلاقات مع لاله زبيده بالقرب ديال سيدي احمد التيجاني؟ ركزوا معايا مزيان. سي لا فوازين دو لاله عيشه. هاد الصديقه ديالها ديما كتكون ملاصقه معاها كي شي بحال الحلاقم. qui commente la fin heureuse de l'affaire Moulin Arabi grâce au sacrifice de sa femme tout en soulignant perfidement l'ingratitude des hommes. ركز معايا مزيان يعني في هاد الجواب هذا. بمعنى هاد لا فوازين هادي دو لاله عيشه كي كومونت لا فان اوغوز. شوف معايا تلاقات راه ماشي مع لاله عيشه، غير الجاره ديالها، غير جارتها، ماشي لاله عيشه شخصيا. يعني تلاقات مع الجاره ديال لاله عيشه اللي علقت بواحد الطريقه اللي هي زوينه لا فان اوغوز دو لافير مولاي العربي. علاش؟ لان مولاي العربي فهو تزوج على لاله عيشه باغ اون اوتر فام اون اوتر في بيان سور كي في دو كوافور. هي هاد الصديقه هادي او هاد الجاره هادي علقت بواحد الطريقه اللي هي مزيانه بان هاد لافير هادي فهي سالات بواحد النهايه سعيده.
grâce au sacrifice de sa femme بفضل يعني تضحيات زوجته tout en soulignant وركزت مزيان perfidement l'ingratitude des hommes يعني الجحود او يعني عدم الوفاء ديال الرجال. هنا بنوصل لنا بان لاله زبيده تلاقات مع الجاره ديال لاله عائشه علقت بان النهايه ديال لاله عائشه فهي انتهت بسلام لان مولاي العربي غادي يطلق لا في دو كوافور. جو كوي سي كلير بور فو تري بيان. 16e question. Dans le cérémonial du marchandage du gilet rouge, relever les stratégies développées par le marchand. انا ما قلت لكم شنو واحد القضيه غيمشي مع الام ديالو الاخصائيه باش يشري يعني ان جيلي روج. ان جيلي روج يعني جيلي راكم عارفين كيفاش جيلي روج. relever les stratégies développées par le marchand. الوغ هنا غنشوفوا عندنا لو مارشون لان عندهم واحد النيغوسياسيون. هذيك النيغوسياسيون يعني التفاوض يعني هي كتقول له نقص هو تيقول لها الثمن وهي كتقول له نقص تبقى تحدوا واحد الثمن اللي هو كونستون باش تشري هذاك الجيلي اللي غتهدي بيان سور لسيدي محمد. الوغ لو مارشون الوغ لي استراتيجي ديالو ارغيمونطاتيف غنشوفوا لا مير دو ناراتور اوسي شنو هما يعني لي زارغيمون ديالها. 4 ruyaux devrais-je mendier ce soir pour nourrir mes enfants. واش بغيتي نطلب يعني هاد الليله هادي باش نوكل يعني اولادي. ce garçon me plaît هاد ولدك هذا عجبني. pourrais-tu vraiment en trouver cette qualité واش حقا في غتلقى يعني هاد الكاليتي. هنا كيحاول يقنعها باش تشري. admire avec quel soin ont été faits tous les coutures. tu me parais être une شريفه pleine de بركه كتبان لي بانك شريفه وعامره بركه يعني هادشي كامل. فهو كيحاول يكونفانكريها لانك عارفوا نبيعوا الشرايه تيقولوا هضره زوينه حلوه باش يعني هذاك الشيء هذاك اللي غيشري البرودوي يعني يشري بواحد الطريقه اللي هو تري ساتيسفاي تري ساتيسفاي هو راضي كيشري هذاك البرودوي. لا مير دي ناراتور هو قال 4 ريو مثلا بحال 4 ريال هي قالت لي غير 2 ريو 2 ريال. جو في سو ساكريفيس بور مون فيس انا بغيت نحاول نضحي يعني هادشي كامل يعني بولدي. La fête de l'Ashura. Les gilets ne manquent pas dans les boutiques de la Caesarea. يعني هاد الجيلي هذا ما يخافش عليا فاش في الحوان ديال القيصريه. يعني هنايا لو مارشون كيعطي لي زارغيمون ديالو لا مير اوسي تيعطي لي زارغيمون ديالها وفي الاخير لو ريزولتا فوالا النتيجه لا مير ا دوني او مارشي او 2 ريو يعني 2 ريال ادمي 2 ريو ادمي باسكو لي ا دي شريفه لانه يعني لان عرفها بانها شريفه بلان دو كوا بلان دو بركه يعني عامره مليئه بالبركه خلى ليها ب2 ريال اونس. يعني لو بقيت هذا 2 ريال اونس راه بحال قلتي عندنا مثلا شي 50 درهم ولا جو كروي. سي بون. 7e question. Quelle histoire raconte Rahma dans ce chapitre? Elle raconte l'histoire de l'oncle Othman que la vieille Mbarka lui a raconté. يعني حكات لنا يعني القصه ديال لونكل عثمان كو لا في مباركه اللي اغونتي اللي عاودت ليها يعني لا في مباركه يعني لونكل عثمان غيتزوج يعني باش بواحد لا في اوسي. Mes chers amis, كنتمنى تكونوا استفدتوا معايا في هذا لا فيديو. دونك يعني لي كيسيون سون تري امبورطونت au niveau ديال لا سيريموني او بيان لا بريباراسيون او بيان لوكازيون عاشوراء. كنتمنى تكونوا استفدتوا معايا في هذا لا فيديو. ما تنساوش تابعوني في الانستغرام ديالي prof.ashraf المنتدي غتلقاو بزاف الاشياء غتنفعكم ان شاء الله. alors تنقول لكم بون كوراج et bonne chance encore